الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها الأبناء والإخوة المستمعون، ويا أيتها المؤمنات المستمعات، إننا في هذه الكلمة ألا وهي صلاح القلوب. القلوب جمع قلب، والقلب تلك الكتلة في داخل صدورنا من اللحم والدم. هذا القلب الأعضاء كلها تابعة له، كأنه أميرها. يأمر العين أن تنظر، يأمر اللسان أن ينطق، يأمر الرجل أن تمشي يمشي. القلب مسيطر على الجوارح كلها، كأنه أمير بين أمة أو جماعة. ومن هنا يقول الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم: ألا هذه في لسان العرب بمعنى آلو في لسان المعاصرين، بمعنى انتبه، أصغي، استمع للخبر بعد ذلك. ألا وإن في الجسد مضغة، والقلب مضغة قد ما يمضغه الإنسان، ما في عظام ولا دم، مضغة. ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. وهو كما قلت لكم، القلب مسيطر على الجسم وكل الجوارح، فإذا صلح القلب صلحت الجوارح. العين ما تنظر إلا حيث أذن الله ويرضى الله، اللسان والله ما ينطق إلا بذكر الله وحيث يأمر الله، واليد لا تأخذ ولا تعطي إلا من حيث أمر الله، والرجل لا تمشي أبدا إلا من حيث أذن الله. ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله. ألا وهي القلب، ألا وهي القلب، ألا وهي القلب. إذن كيف نصلح قلوبنا وبما نصلحها؟ من هم الأطباء الذين يصلحون قلوبنا ويداوونها ويعالجونها؟ لا طبيب إلا داعي الله، خليفة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، يدعو إلى أن يعبد الله بكتابه وهدي رسوله صلى الله عليه وسلم. نعم، مجالسة الصالحين، مجالسة الصالحين تكسب القلب صلاحا. لما؟ لأنه في مجلس لا يعصى فيه الله،
لا بكلمة ولا بنظر ولا بحركة، وأهله يذكرون الله ويصلون على رسول الله ويذكرون الدار الآخرة وما فيها. إذن هذا المجلس الصالح يصلح القلب. والعكس كذلك، مجالس السوء، مجالس الباطل، مجالس المنكر، هذه المجالس والله لا تفسد القلوب ولا تصلحها. ولهذا على عبد الله المؤمن وأمة الله المؤمنة أن لا يجلس إلا في جماعة صالحة، لا يقولون السوء ولا ينطقون بالباطل وقلوبهم مع ربهم. ومن أدوات الإصلاح للقلوب الإيمان بالله ولقائه، الإيمان بالله ولقائه عز وجل. فالقلب إذا آمن بأن له ربا وإلهه هو الله ولا رب له غيره ولا إله سواه، وعرف أنه يملكه ويملك ما معه، وعرف أنه بين يديه إذا غضب أسخطه وعذبه، وإذا رضي رفعه وأعزه. إذا آمن هذا الإيمان صلح قلبه. الإيمان بالدار الآخرة وما يجري فيها ويتم من حساب دقيق ثم جزاء وافر كامل، إما بالنعيم المقيم وإما بالعذاب الأليم. والله لك ما تسمعون، والله لك ما تسمعون. وها نحن صلينا وراء إمامنا وقرأ سورة الزلزلة، ماذا فيها؟ لما يبعثهم الله؟ لما يخرجون من قبورهم أجداثا من أجداثهم؟ قال ليروا أعمالهم. لو قلت يا رب لما تحيي البشرية بعدما أمتها؟ الجواب من أجل أن نجزيهم على أعمالهم، ليروا أعمالهم. فمن يعمل مثقال وزن مثقال ذرة خيرا يراه، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه. فذكر الدار الآخرة وعدم نسيانها بل وذكرها الدائم مما يصلح القلب ويزكيه ويطهره. وأضيف إلى ذكر الله إلى ذكر الدار الآخرة قبل ذلك ذكر الله عز وجل. والله يقول فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفروني. اذكروني أذكرك. أتريد أن يذكرك الله؟ إي نعم، اذكره والله يذكرك. تغفل عن ذكره وتعرض عنه وتضحك وتلو وتلعب وتزمر وتغني، يعرض الله عنك والله ما يذكرك. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة على تزكية نفوسهم على إصلاح قلوبكم، إن الله مع الصابرين. إن الله معهم يؤيدهم وينصرهم، يرعاهم ويكلبهم، يحفظهم، يهديهم ويوفقهم، يغنيهم لأنه معهم. من هم الصابرون؟ الذين صبروا على عبادة الله، هددوهم، خوفوهم، قاتلوهم، لا يتركون عبادة الله بحال، يصبرون عليها. وعبادة الله عز وجل يا معشر المستمعين والمستمعات هي عبارة عن أداة، آلة لتزكية النفس وتطهيرها. والله العظيم فهذه العبادات على تنوعها وكثرتها واختلافها
من قولك لا إله إلا الله إلى أن تركع وتسجد، هذه العبادات أداة من أدوات التزكية، أي للنفوس البشرية. وإذا زكت النفس صلح القلب. إذا النفس زكية طاهرة القلب مثلها يغشاه نورها ويغطيه. إذا ذكر الله وشكره، ذكر الله وشكره من مصلحات قلبي. ذكر الدار الآخرة وما يجري فيها وما يتم من جزاء من مصلحات القلوب وتزكية النفوس وتطهيرها. والعكس الكفر، الشرك، الفسوق، الفجور، هذه كلها والله من مفسدات القلوب. وقد ترى الرجل كان صالحا فينتكس ويقبل على الدنيا وشهواتها وعلى أطماعها وهوائها، فينتكس فيصبح لا يذكر الله ويموت قلبه. إذن ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد. ألا وهي القلب. معاشر المستمعين والمستمعات، هيا نعمل على إصلاح قلوبنا. مادتان أولاهما هذه العبادات، عقائد وأداب وأخلاقا. هذه العبادات أداة إصلاح القلب وتزكية النفس وتطهيرها، ننهض بها نؤديها كما بينها رسول الله، ولا نعطيها ولا نهملها ولا نقدم ونؤخر عن أوقاتها، نؤديها كما هي، والله لتزكي نفوسنا وتصلح قلوبنا. ما حرم الله ونهى عنه في كتابه وعلى لسان رسوله من الشرك والكفر والفسوق والفجور ومعصية الله والرسول، كل هذه والله مخبثات النفوس ومفسدات القلوب، مفسدات القلوب. ولا تعجب مادة الصابون تغسل بها ثيابك وإلا لا، تنظف بها جسمك وإلا لا، تفعل أو لا تفعل؟ تفعل. الخرء والنجس والبول يلطخ الثوب والجسم وإلا لا. إذن فالنفس بما تزكو؟ مادة تزكية لها والله إنها العمل الصالح، وهذا مجرب ومشاهد. تخبث النفس بمادة الخبث، الشرك والعياذ بالله ومعصية الله ومعصية الرسول، فتتدسر فتخبث وتنتن ولا تصبح أبدا صالحة والقلب تابع لها. معشر الأبناء والإخوان، لا ننسى ذكر الله والدار الآخرة، لا ننسى ذكر الله والدار الآخرة. فالذاكرون لله أحياء مستقيمون صلحاء، لا يقعون في المفاسد، لا يتورطون في الشرور والفسوق والفجور، لأنهم مع الله. أما قال تعالى فاذكروني أذكركم، والذي يكون مع الله يسمح الله أن يقع في معصية، يقع في فاحشة، في باطن، في منكر، هيات الله معه. والدار الآخرة يقول تعالى في مدح أوليائه من أنبياء ورسوله، يقول إنا أخلصناهم بخالصة. ما هي؟ ذكر الدار، قراءة سبعية. إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار، إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار. أي دار هذه؟ الدار التي تسكنها، الدار التي تريد أن تنزل بها، الدار التي أنت في طريقك والله إليها، ألا وهي الدار الآخرة. فالذي يذكر الدار الآخرة وما فيها هيهات هيهات أن يقسو قلبه أو يجمد أو يعبث أو ينتهي من الصالحات.
الذي لا يترك ذكر الدار الآخرة، يذكر الدار الآخرة ويذكر أولا أنه سيحاسب فيها عن كل قول قاله وعمل عمله، خيرا كان أو شرا. الذي يعتقد هذا ويعرفه يمد يده يؤذي مؤمنا، يفتح فمه وينطق بكلمة سيئة يؤذي مؤمن أو مؤمن، والله ما كان. فالذين يسرقون ويفجرون ويكذبون ويخدعون ويغشون ويتكبرون ويعجبون هؤلاء والله إن قلوبهم لفاسدة. أبوا أن يذكروا الدار الآخرة، أبوا أن يذكروا الله في كل لحظة من لحظات حياتهم. والله يقول والذاكرين الله كثيرا والذاكرات، الذاكرين الله كثيرا. ها أنتم تعرفون أنفسكم كم تذكرون الله في اليوم الواحد؟ والله آلاف المرات. دائما نعيش على ذكر الله من بسم الله والحمد لله. إذن فذكر الله عز وجل الله يتولاك ويذكرك، أنت معصوم. ذكر الدار الآخرة وما فيها من نعيم مقيم أو من عذاب أليم تحملك أحببت أم كرهت على أن تستقيم ولا تعوج ولا تنحرف أبدا. وقد تجوع ولا تبالي بالجوع، وقد تعرى ولا تبالي بالعري، وقد تمرض ولا تبالي بالمرض، لأنك تعرف أنك مسافر وما هي والله إلا أيام، أقسم بالله، وبعد ذلك تنتقل إلى دار الجزاء، تنتقل إلى دار الجزاء، الدار الآخرة. الجزاء على الكسب في الدنيا، على العمل في هذه الدنيا، والعمل نوعان صالح وفاسد. العمل صنفان ضربان لونان، قل ما شئت، عمل صالح وعمل فاسد، والله العظيم. العمل الصالح مهمته تزكية النفس وتطهيرها، العمل الفاسد مهمته تخبيث النفس وتلويثها وتعفينها. وإذا عفنت النفس فسد هذا المخلوق وساءت خلقه وأعماله وقبح سلوكه، لأن قلبه مريض والعياذ بالله. وفي الكتاب الكريم آية ما ننساها، اذكروها ما دمتم أحياء، وهي أن الله عز وجل أقسم وحلف ب7 أيمان على قوله قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. من زكى نفسه ولو كان من ما كان لا بد وأن يفلح ويفوز فينجو من النار ويدخل الجنة دار الأبرار. ومن دساها والله ولو كان ابن رسول الله، لو كان أبا إبراهيم، لو كان ابن نوح، لو كان من كان، إذا خبثها لن يدخل الجنة ولن يرضى الله عنه. قد أفلح من زكاها أي طيبها وطهرها. ما هي هذه؟ قولوا إنها النفس. قد أفلح من زكاها، فاز، الفلاح والفوز، والفوز يوم القيامة النجاة من النار ودخول الجنة دار الأبرار، هذا هو الفلاح وهذا الفوز. وقد خاب، خسر كل شيء، خسر نفسه ومستقبله وخسر الدار الآخرة. من دساها خبثها ولوثها وعفنها وما تاب وما غسلها ولا طهرها حتى مات على الخبث، والله إنه لمن الخاسرين. والخسران ما فقدك شاء أو بعيرا ولا دينار ولا درهم ولا موت زوج ولا ولد. الخسران بينه تعالى في كتابه مرتين، واسمعوا: ألا إن الخاسرين
الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا ذلك هو الخسران المبين. كلام من هذا؟ كلام الله. هذا كتاب بين أيدينا على من أنزله على رسولنا. هذا محمد أمامنا في قبره الشريف وفي حجرته الطاهرة. ألا قل يا رسول الله، أمر أن يقول قل إن الخاسرين ما هم الذين يخسرون الشاة والبعير ولا الدينار والدرهم ولا الزوجة والولد، والله ما هم الخاسرين. من هم الخاسرون؟ الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. فالذي يدخل النار يشاهد أمه، يرى أباه، يجلس مع عمه، يرى صديقه، والله لا يرى أحدا. وقد أخبرنا الرسول صلى الله عليه وسلم أن أحدهم يوضع فيه تابوت من حديد، صندوق، ويطوى عليه ويلقى في أتون جهنم آلاف السنين، لا يسمع صوتا ولا ينطق ولا يأكل ولا يشرب ولا يموت. هذا هو الخسران. ما هو خسران شاء إلى دينار ولا درهم أو وظيفة أو منصب. هذا الخسران يكون لمن؟ لأصحاب القلوب الميتة العافنة المريضة. هذا الخسران لها قلوب ما عرفت الله ولا آمنت به ولا أحبته ولا طاعته ولا ذكرته ولا عاشت له. هذه القلوب هكذا حالها يوم القيامة. معشر المستمعين، ما ننسى قول الحبيب صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلح صلح الجسد كله وإذا فسد فسد كله، ألا وهي القلب. فنعمل على إصلاح قلوبنا بالإيمان الصحيح والعمل الصالح، والله الموفق. وأنزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. اللي يستحق الحب عندنا هو الذي يؤمن بالله إلها واحدا له ما في السماوات والأرض، ويؤمن بحبيبه ورسوله وسيد خلقه محمد صلى الله عليه وسلم. وإذا واحد انحرف عن الله ورسوله ما يمكن نفتح له قلبي أبدا. هذا اللي نوليه ونحبه من كل قلوبنا بغض النظر عن لونه وجنسه وبيئته وبلده وأهله ومنصبه، نحبه. وهذا الاختلاف في الروايات لا يؤثر عليها صحة وقبولا أو ردا، لأن الغرض منه إنما هو